السلام عليكم ومساء الخير ومساء النور. الاغلى وارقام متتبعات صحاباتي الزوينات المهمات الغاليات، كنقول لكم مساء الخير حيت اختي هذا مشي حتى العشية الليل. والله البنات الى الليل هذا فاش كنصور لكم هذا الفيديو. المهم بديت معكم في الليل وغادي نكملوا لكم غدا ان شاء الله. المهم هذا الفيديو فيه يومين. نتمنى بعدا ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وكتكونوا كدوزوا هاد العطلة ديالكم مرتاحين فرحانين مع وليداتكم مع العائلة ديالكم ان شاء الله يا ربي. والمهم هي الصحة والسلامة، هادشي اللي كاين. وكيف العادة قبل ما ندخلوا في التفاصيل ديال الفيديو باش نديو الاجر العظيم، صلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلوا عليها البنات. كي قلت لكم هذا الفيديو اختي مصوره لكم في الليل حيت انا التسياقه البنات، راه déjà قلت لكم النهار فاش شاركت معكم البالكون سيقتو حتى هذاك في الليل، كنت بديت معكم الروتين في الليل، درت معكم داك الروتين الليلي. وكذلك البنات التسياق ما كنقدرش على الصباح، الصباح عرفتو اصلا كتكون القضية عندي مضال، ما كنكون مهبطه السراجم كلهم. ملي كنبغي نصور لكم شي حاجة عاد كنعلي السراجم مع الشمس كتكون ضاربه في الدار، ديك الشمس كتسخن الدار، كنحاول نهبط الريدويات كاملين، كتبقى الدار مظلمة. مهم شوية نردو ديك الشميشه تالي عاد كنحلو كلشي. واش غادي نقول لكم، الحرارة الحمد لله يا ربي، اللهم اجرنا من حر جهنم. دائما كنقولها ديال الحرارة ديال الدنيا وما قدينا عليها. قلت لكم البنات هنايا مصوره لكم الفيديو حتى الليل، ما كنقدرش اختي على الصباح نسيق فيه الدار. هكا بعدا كتحلي السراجم ديال الدار، كتحسي بواحد شوية ديال الغريبي والفرفاره ضروري خدامه حتى هي كذلك، كتعاون شوية، كتعطينا شوية ديال البرودة. وعاد زيد البنات التصوير، والله ما تنساونيش اختي من اللايكات في هذا الفيديو. عرفتوا خصني نبغي نصور، خصني نلبس عباية ولا بيجامه بحال هذه طويلة. شوفوا نهار شوفوا لابسه هذه العباية ديالي مخليها مسكينه غير للتسياق، الا كان شي تسياق، الا كان شي تماره، المهم شي حاجة اللي تقاس بجافيل ماشي مشكل. مع دابا تيدو جافيل كنلبسها البنات هذه العباية باش نصور لكم بها ملي كنكون غادي نرش الماء والتسياق وداك الشيء. هذه العباية مخليها اختي ديال تماره. وبالنسبة للتقاشر ضروري الفولار. والله البنات زعما التصوير في الصيف راه صعيب، التصوير بصفة عامة صعيب، وعاد زيد الصيف خصنا نتكبطوا بحال خارجين، ماشي بحال ملي كتكوني كتسيقي بلا تصوير، راكي كتكوني لابسه اللي بغيتي مرتاحة في دارك. اختي ما تنساونيش من اللايكات ومن التعاليق ولو غير قليبات ديالكم، باش هكا حتى حنا كتزيدو تحمسونا بالتعاليق ديالكم واللايكات ديالكم، فالهلا يخطيكم علينا. والمهم هنا بعدا شفتوا التسيق، راه واخا كنسيق راه ما كنديرش داك التشرشير ديال الماء، زعما الماء كيدي الماء، لا البنات غير شوية ديال الماء في السطل فيه تيدو جافيل. هانتوما السطل سيقت به الدار كاملة تيدو جافيل، وكنرش على الدار كاملة، وكنحك في الاول كلشي بالشتاء، عاد كنجمع عاوتاني كلشي بالكراطه في البلاصة كتنشف الدار. واحسن احساس هو انك ملي تسيقي الدار وتسالي تلقاي راسك الصباح منين تفيقي، زعما شنو بغيت نقول لكم، منين تفيقي تلقاي الدار نقية، عرفتي واحد الاحساس زوين، تناسي وتفيقي تلقاي الدار نقية غزاله، الله على راحة، ما كاين ما احسن من نقا البنات. وعرفت واحد الحاجة، انا من نهار جيت للمكناس وانا كنتمشى غير بالحفه، وخصوصا ملي تكون الدار نقية وكتمشي بالحفه واحد الاحساس زوين. وانا راه ما كنتش كنحمل ولادي نهائيا يتمشاو بالحفه، ملي كنا في الصخيرات وانا نغوت عليهم وانا ما كنحملش الحفه، ولكن اختي من نهار سكننا في مكناس وانا كنتمشى حتى انا صراحة غير بالحفه، الارض كتجيني سخونة. ايوا صافي هكا كنكون ساليت كي قلت لكم، رجعت ما نقولش لكم حالتي كنشرشر. مشيت انا خديت واحد التدويشه ارتاحيت وجدت لي قسم الله صافي ونعسنا. باش غادي نحبس الفيديو هنايا وغادي نكملوا معكم الصباح ان شاء الله. المهم هنا البنات بغيتكم عافاكم تدعيو واحد الدعيوه من القلب لواحد الوليد صغير، الام ديالو تواصلت معايا اختي فوزيه، المهم مسكينه وليدها صغير 9 سنين ولا 10 سنين فيه مرض السرطان. فكنتمنى البنات الدعوات ديالكم من القلب، ربي راه كيستجيب، يقدر ما يستجيب مني انا يستجيب من وحده اخرى ولا من اي وحده، تقدر يكون الدعاء ديالها مستجاب. فالله يشافيه ويعافيه يا ربي. صراحة ملي كيكون غير شي مرض بسيط كنقولوا يا ربي كاع كون غير ما مرضش ولدي ولا بنتي ولا مرض انا، ولكن الحمد لله. بغيت نقول لك اختي فوزيه انت راه اختارك ربي من بين بزاف ديال الناس، حيت المؤمن مصاب واللي كيصبر على داك الابتلاء راه ربي كيجازيه واحد الجزاء زوين. وشوفي الدواء والطبيب كيبقى غير سبب، حيت هي التعب ديال السفر، كتجي من مدينة بعيدة كتجي حتى للرباط البلاصة اللي فيها مرضى السرطان ديال الاطفال، وزيد التعب كي قلت لكم ديال السفر، المصاريف ديال العلاج، وعاد النفسية. ولكن الحمد لله على كل حال، هي راه صباره وكتقول انا راضية بالقضاء والقدر ديال الله. ان شاء الله دابا تشوفي ولدك في اعلى المراتب وتشوفيه من الوليدات اللي تبارك الله يديروا شي حاجة زوينة في حياتهم. شوفي ربي كبير. خص غير يكون عندك امل في الله سبحانه وتعالى بلي غادي يشافيه. كثري قيام الليل، كثري الدعاء، قري سورة البقرة، وربي هو الشافي. اما الباقي غير سبب، ودعواتنا معاك، دعواتكم البنات مع هاد الوليد هذا ان شاء الله ربي يشافيه ويعافيه. شفنا بزاف ديال الحالات اللي تشافوا، وكوني متفائلة وعندك امل في الله سبحانه وتعالى. وانا ديما كنقول لها هاد الهضرة ونبقى ديما كنقولها لها، وان شاء الله تفرحينا في الشفاء ديالو، ونقولها هنا للمتتبعات ونفرحوا معاك كاملين ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، رجعت كنكمل معكم التصوير عاوتاني. هاد اللقطة هذه اللي كتشوفوا كنصايب راه الغدا اختي، هذا راه الصباح صافي فقنا وعجبني الحال، لقيت داري مسيقه وفطرنا. دابا بغيت نصايب لهم الغدا وغادي نصايب بيتزا بالصلصه البيضاء. المهم نقول لكم دغيا شنو درت هنايا. درت شوية ديال الزيت البلدية، شوية ديال الزبدة، ودرت كذلك بصله قطعتها شرائح، والصدر ديال الدجاج درت شوية حتى هو قطعته شرائح طويلة. وبالنسبة للعطريه، الملحة، الابزار، سكينجبير، بودره ديال الثومه، وشوية ديال العطريه ديال الحوت. درت شوية العطريه ديال الحوت حيت غادي نزيد شوية ديال الكروفيت. بغيتو تخليو البنات غير الدجاج بوحدو ديروه، انا زدت هنا الكروفيت. هاد ال paquet ديال الكروفيت كنشاركها معكم شحال من مرة، كنشريها من بيم، كيجي congelé مجمده ب 20 درهم، صراحة زوينة. المهم هذا القياس هذا هو اللي فيها ب 20 درهم، وانا كيعجبني المذاق ديال الكروفيت، كيعطي واحد البنه زوينة. وقلت لك كنصايب بيتزا، وشفتو حتى صدر الدجاج راه غير واحد الطريف صغيور كان عندي، كقطعته شرائح طويلة وصافي، خليت كلشي كيتشحر. دابا بالنسبة للصلصه البيضاء، شحال من وحده ما كتكونش عندها الكريمة اولا كتعكز تشري الكريمة ولا كتجيها غالية. انا غنوريكم الصلصه البيضاء شنو غديروا فيها، راه كتجي بنينه. انا كنفضل البيتزا ب sauce blanche على sauce tomate. كناخذ واحد دانونه مسوسه طبيعي بلا سكر، كنزيد عليه واحد جوج فرماجات، الفرماج اللي كيكون في الدار العادي اللي كتستعملوه كدهنوه للخبز. زدت كي قلت لكم جوج فرماجات، وغادي نزيد واحد شوية ديال الزيت البلدية، تقريبا واحد القياس ديال معلقه كبيرة هكا ديال الزيت البلدية، وشوية ديال المليحه وشوية ديال الابزار، وخلطي كلشي مزيان هكا. كيستغنيك انك تصايبي البيشاميل، حيت كاين اللي كيدير حتى البيشاميل، الحليب مع الزبدة مع الطحين البزار الملحة، المهم كتخلطي. ولكن هذه البنات كتجي واحد الصوص فيها عاقده وكتجي زوينة بزاف. ايوا جربوها، وراني فايت شحال اللي شاركتها معكم، ولكن شحال هادي تكونوا نسيتوا عليها، وكاين اللي مازال كتصايب بها. المهم ديروا اختي هاد sauce blanche وتفكروني، كتجي بنينه وكتجي واحد البيتزا بحال ديال المطاعم. صافي كنخلط كلشي مزيان. هذيك la sauce اللي صايبنا كنكبها على هنا ديك الكروفيت والدجاج والبصيله. صافي بحال هكا كنخليها واحد 5 دقائق كتغلي وكنطفي عليها. بالنسبة للبيتزا البنات كناخذ غير هذه من بيم. دابا الصيف الله شحال ما عجنت زعما الخبز وهذا هاد العجينة ديال البيتزا كنجيبها نهار كنبغيو بيتزا، راكم عارفين الوليدات ودابا الصيف كتشهي شي حاجة بحال هكا، وكطيح لك رخيصة هكا شوية في الدار، كتصايبي وكتصايبي كمية كبيرة تبارك الله. صافي كنعمر كنقاد هاد البيتزات. البنات اليوم غادي نمشيو la piscine، دايرين programme بلي اليوم غادي نمشيو la piscine، ولكن راجلي الصباح كان خدام راه فاق فطر مشى للخدمة، الوليدات فاقوا فطروا، انا هكا صافي فطرنا، جلست كنصايب لهم هاد البيتزا. غادي يجي مع الظهر ديك الساعة صافي نصليو الظهر وغادي نمشيو ان شاء الله لل piscine. وقلنا هاد المرة غادي نتغداو في الدار، ما غاديش نتغداو على تمايا، غنديو غير شي سقاطه وصافي. هادشي اللي كان قلنا نصايبو هكا شي حاجة ناكلو مزيان، نتغداو مزيان في الدار، وعاد ديك الساعة نمشيو بلا ما زعما الا بغيتي تقتصدي، راكم عارفين دابا البيسينات ممنوع تدخلي الماكلة. وغنشارك معكم واحد ال piscine عاوتاني جديد ان شاء الله غادي يعجبكم. كيف قلت لكم ممنوع تدخلي الماكلة، والماكله كطيح شوية غالية، اللي بغات تقتصد تاكل في دارها، وديك الساعة تمشي لل piscine تشبع غير عمان، دير غير شي سقاطه للوليدات. هادشي اللي كاين البنات. المهم هنايا راه خديت الفلفله خضراء، انا ولدي الياس كتعجبو الفلفله، الا عندكم حتى حمراء خلطوا اللوينات كيجيو حمر وخضر كيعطيو هكا لوين زوين. وديروا وعندي شوية الزيتون قديتو هكا من الفوق. شوفوا راه كان عليا ندير الفرماج هو الاول، عاد ندير الفلفله والزيتون، انا درت الفلفله والزيتون عاد درت الفرماج عاود تقديت. صافي كندخل دغيا داكشي للفران، كنشعل عليها الفوق والتحت، ودغيا كطيب ما بين 15 دقائق كتكون البيتزا واجدة البنات. شوفوا كيفاش كتجي، راه ما نقولش لكم كتجي روعه. داك الكروفيت كيعطي واحد البنه وديك la sauce ومصايباها في دارك. وهاد البيتزا هادي البنات، هاد العجينة ديال البيتزا اللي كنشري من بيم راه ديال القمح، كاينه العادية وكاينه ديال القمح. وها نتوما فيها ثلاثة ديال زعما العجينة هكا ديال البيتزا. ايوا صافي هذه هي الغديوه ديالنا ديال هذا النهار، كلينا كلشي صراحة، شبعنا كلهم كل وشبعوا، راه تما غنديو غير السقاطه. وهادشي اللي كاين. بالنسبة للبيسينات البنات راه ممنوع تدخلي، غير هو انا صراحة ممنوع تدخلي حتى الماء، راه حتى الماء كيمنعوك تدخليه. انا اختي لويت في الفوطه القرعة ديال الماء كبيرة. وديت معايا دابا المهم دابا نوريكم شنو ديت للدراري. انا كنوريكم هنا البيتزا كيفاش جات، قلت لكم 15 دقائق صافي. شوفوا كتجي محمرة من التحت وكتجي رطبه وكتجي بنينه. ندوزو لل piscine. شنو غادي ندي ليه؟ ديت البنات كي قلت لكم القراعي ديال الماء، وديت هنايا خدينا petit pain، جاب راجلي معاه هكا petit pain، قلت له جبنا شي petit pain ولا شي حاجة اللي نديوها معانا. خدينا هاد ال petit pain هذا، خديت الزريعه، خلاص الزريعه ماشي مشكلة كليتها تما حداهم هذا، وخدينا هاد البسكوي وخدينا العصير، كل واحد بالعصير ديالو. اختي ديال الادمان ديالي هاد الزريعه ديال بيم كنموت عليها. وصافي هادشي اللي كاين اللي دينا معنا. وقلت لكم ما ديتهمش عين باين، راني لويتهم في واحد الفوطه وحطيتهم في ال sac لتحت، عاد درت الفوطه الثانية، عاد درت الشابو ديالي. المهم داكشي من الفوق، حيت في الدخلة ديال la piscine كيقول غير كيقيس لك ال sac غير من الفوق، كيقول واش عندك هنايا الماكلة؟ قلت له لا ما عنديش. صافي كيقول دخلي. وانا ديك المرة فاش مشينا لل piscine ديال اناروز الناس حدايا جايبين الطون، جايبين الخبز، جايبين كلهم، والله الا هما اللي عبروا. مرة اخرى غادي ناكل في داري ونجيب لهنا غير السقاطه. داكشي اللي درت البنات، الله يسمح لنا اختي كيغليو. ايوا المهم مشينا شدينا الطريق. عرفتوا البنات ديك المرة كنقول لكم فاش كنا غادي لل piscine ديال اناروز، غزال داك ال piscine، كنقول لكم الطريق ديال سيدي سليمان. اختي جاب سيدي سليمان المكناس، هادي سيدي قاسم، الطريق اختي سيدي قاسم. دابا شفتوا دزنا على حمريه، درنا داك ال rond-point وهبطنا، كتبقاو هابطين على الطريق ديال عين كرمه. ملي كتوصلوا لعين كرمه، المهم انا ديك المرة غير سمحوا لي والله كنقول لكم سيدي سليمان، انا مازال عاقلة على النواحي ديال الصخيرات وسيدي سليمان وبن سليمان ودوك النواحي ديالو. لا اختي هادي مكناس، كدوري على ال rond-point حمريه، كتشدي الطريق ديال عين كرمه، وكاين تما واحد ال rond-point فيه الجدارميه، كدوري راه مكتوبة سيدي قاسم. انا غادي يبان لكم تمايا، راه نفس الطريق منين دزنا الاناروز، نفس الطريق اللي غادي ندوزو ليها لهاد ال piscine سميتو تيميزار. كنا باغيين نمشيو لاناروز وقلت له راه كاين قبل منه غير بشي 5 دقائق، كاين قبل منه واحد ال piscine سميتو تيميزار. قلت له علاش لا ما نجربوش هاد تيميزار ونشوفوا ديك الساعة من بعد نشوفوا شكون اللي زوين فيهم. ايوا صافي ها نتوما البنات هذا هو ال rond-point درناه، شفتوا سيدي قاسم صافي. وكتزيدوا نيشان غير شوية كيبان لكم واحد station ومكتوبه كبيرة تيميزار. ها نتوما هذا هو station اللي هضرت لكم عليه، راه تمايا مكتوب ها هي دي المركب السياحي تيميزار، فيه قاعة الحفلات، فيه كافي، فيه piscine، فيه مهم اللي بغى شي حاجة وصافي. وبالنسبة لفوقاش مشينا، ما مشيناش البنات بالسبت والحد، راه قلت لكم حنا ال piscine راجلي كان خدام، ومع ذلك تسنيناه جا مع الظهر صافي، صلينا تغدينا صلينا ومشينا. بالنسبة للاثمنه 80 درهم للكبار و40 درهم للصغار. وها نتوما كتشوفوا القانون الداخلي ممنوع تدخلي اختي الماكلة. وسولني في الباب واش عندك الماكلة، ما قلبليش هذا فانا روز قلب ليا، ولكن اصلا ما كنتش هازه، قلت له لا ما عنديش صافي، قال لي دخلي. قلت لكم البنات بالنسبة لهذا ال piscine كاين المسبح الاول هو هذا اللي كتشوفوا، كاين المسبح الثاني هو فين جلسنا حنا. المسبح الاول دايرين ليه 100 درهم للكبار و50 درهم للصغار، وراه بحال بحال جاني كاع المسبح الثاني احسن من المسبح الاول. هذا اللي كتشوفوا دابا كنوريه لكم في الصورة، هذا هو المسبح الاول 100 درهم للكبار و50 درهم للصغار، والمسبح الثاني 100 درهم او 80 درهم للكبار و40 درهم للصغار. وبالنسبة لهاد التيميزار دايرين من 10 سنين لتحت ما كيخلصوش، بحال دابا الياس خلص واخا هو عنده 10 سنين، الياس خلص واياد ما خلصش. الاخر انا روز من 3 سنين لتحت هما اللي ما كيخلصوش، فهمتوني البنات؟ ايوا صافي خلصنا 200 درهم في ال total، 80 انا و80 راجلي و 40 درهم الياس. هادشي اللي كاين. المهم هادي الدخلة ديال ال piscine، وريت لكم المسبح الاول المسبح الثاني. هنا كنشوفوا شي بليصه فين نجلسوا، كتشوفوا الدنيا صراحة ما عامراش. داكشي باش كنقول لكم اللي بامكانها تجي من غير ال week-end، زعما الراجل يكون جالس هكا واخا تجيو بحال كيف جينا حنايا من الاحسن، حيت في ال week-end كتكون الدنيا عامرة ما تلقايش بلاصتك، وملي كيكون الاكتظاظ ما كتستمتعيش بداك الجو. المهم هنايا لقيناهم كيبيعوا هاد النضاضر، عرفتوا هاد النضاضر كانوا خاصين الياس حيت هو كيعجبو يغطس وكيبقى حل عينو في الماء. ملي كنجيو من la piscine او حتى فاش جا من المخيم في البحر عينيه كيوجعوا حمر حمر حالتهم، نفعوه. وهنايا خدينا الجيلي لاياد، اختي اياد كيبغي يعوم، عرفتو حتى هاد الجيلي وعام به كتلقيه عرفتي كيمشي كيعوم راسو. قلت لكم بالنسبة لهاد النظرة البنات نفعوني حتى انا، طاح ليا خاتمي وعاد راه ماشي ذهب، واخا داكشي بقيت كنقول فين خاتمي، طاح ليا خاتمي، درت النظاظر غطس صافي وبان ليا وهزيتو. كتبقاي حاله عينك تحت الماء، صراحة الاحساس زوين، ديما كتغطسي كتبقاي ديري كتكوني مغمضه عينك، ولكن ملي كتكوني لابسه النظاظر كتحلي عينك تحت الماء. المهم غطست وبان لي الخاتم وجبدته. راه ماشي حساب لكم غتصرا شي piscine كبير، غير ديال الصغار. انا اختي كنعوم مع وليدات الصغار، مع وليداتي حداهم مقابلهم وكنعوم معاهم. صافي هنايا البنات ضروري من l'écran ديال الشمس، ضروري ضروري. كندير Naty Cosmétique وكندير حتى ديال Oriflame Sun 360، هادو بجوج زوينين البنات. هذاك ديال Oriflame بقى لي فيه غير شويه، ودائما في الصيف اختاروا l'écran ديال الشمس اللي يكون فيه SPF 50 باش كيحمي الطبقة الداخلية ديال الجلد من الاشعة ديال الشمس البنفسجيه. ما ديروش 30 ولا 20، هذوك ديروهم في البرد، ولكن SPF 50 ضروري خصو يكون في الصيف. وكل ساعتين، كل ساعتين عاودوا ديروا l'écran ديال الشمس. هادشي اللي كاين. المهم اختي درنا l'écran مزيان، درت ليا لوليداتي ودخلنا الماء، صراحة زوين ما باردش بزاف واستمتعنا صراحه. انا كيعجبني نستمتع ملي كنجي، ما كيعجبنيش نبقى جالسة في بلاصتي، لا كيعجبني نعوم اختي مع وليداتي. كنعوم قلت لكم غير في ال piscine ديال الصغار، ديال الدراري الصغار. المهم انا في التالي فاش غيخوى ال piscine، حيت كيساليو مع 6، وقيلا كيحل هذا مع 10 وكيسالي مع 6، ولكن من 6 الفوق كتبقى قهوه، بغيتي ديري غير كافي، كاين بلايصه ديال الالعاب، دابا نوريهم لكم في التالي ديال الفيديو. اما 6 صافي كيبقاو يصفروا la piscine حبس، بغيتي ديك الساعة دير غير كافي ولا، المهم ماشي مشكل. هادشي اللي كاين البنات. والاهم من هادشي ان الوليدات كتشوفي الفرحة في عينيهم، كتحسيهم حتى هما بالعطله الصيفيه، واخا ما سافرتيش، واخا نتوما كتشوفيني انا ما سافرتش، مازال اختي في بلاصتي، ولكن كنحاولوا كل مرة كنمشيو للبليصه. راه جاي دابا الدخول المدرسي، جاي الشتاء، جاي البرد، ايوا كنديروا داكشي كله كيدير علاش قدر. والمهم تستمتعي بالعطله الصيفية انت والوليدات ديالك. بالنسبة للتقييم ديالي بالنسبة لهاد ال piscine ديال تيميزار وبالنسبة لل piscine الاخر ديال اناروز، بجوجهم زوينين، غير هو بالنسبة لديك ال vue وديك الجلسة اللي كتجلسوا، لا انا ولا راجلي عجبنا اناروز. هما بنفس الثمن فحال فحال 80 و 40 درهم، ولكن ديك الجليسه وداك الاتساع وديك الخضوره وهذا، المهم انا عجبني اناروز، ولكن ماشي مشكل، شفنا حتى هذا الوليدات عجبهم هذا حيت فيه بزاف. المهم قلت لكم حتى وغادي نوريه لكم كيفاش داير كامل، يكون بعدا خاوي وصافي. وحاجه اخرى، l'animation بالنسبة لهاد ال piscine هذا ما داروش فيه l'animation، كاين طالقين الموسيقى وصافي، ولكن ال piscine الاخر فيه l'animation، كيديروا مسابقات للوليدات، الالعاب، واخا وسط السيمانة يقدر هذا كيديروا غير في ال week-end، ولكن وسط ال week-end لا. اما انا روز كاين كل week-end كاين بلا week-end. هنا البنات كنوريكم ال piscine بعد ما خوا صافي، قلت لكم هنايا راه 6 ديال العشيه، الناس بداو كيمشيو بحالهم. هانتوما تبارك الله راه كبير، ودا غير ال piscine الثاني، اما ال piscine الاول حتى هو راه تبارك الله كبير. صافي هنا جمعنا حويجاتنا، خارجين غاديين بحالنا، دوزنا وقيته زوينة بزاف. كاينه هاد البليصه فيها كيلعبوا الوليدات، هانتوما هذه في الخريجه هكا تمايا. كاين هذا بحال اللي بغى ياخذ صورات اللي بغى يدير كافي، راه وقيله كيبقاو حتى الليل. وانا غنختم معكم الفيديو، كنقول لكم شكرا بزاف على حسن المتابعه.